اليوم سمك شوي على طريقتي، سمك السلمون مال طرابزون. يبكي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا السلمون البحر الاسود. السلمون وانا ما جبناه تازه، كل شيء ما نخلي له غير ملح. نملحه بهذا الشكل، نشرحه بالسكينة هيك على الصفح، شيء بسيط. نعصر عليه ليمون. الجلد مالتها نسويه بالليمون. خلي السمكة، خليها بهذا الشكل لحد ما تستوي على راحتها سمكة، وبعدين نجربها. هنا السمك جاهز عندنا، نعصر عليه عصرة ليمون ونقول بسم الله ونجرب. شوفوا شلون مستوي بطريقة تخبر. وهنا الطرشي لازم يكون موجود ويا السمك. السلمون الطعم صدق يبكي.